Bonjour. قبل ما نخدمو quelques exercices de la série de l'hémodynamique circulatoire, خصنا نفهمو des notions importantes sur la partie de mécanique des fluides. Nous avons vu en S2 mécanique des fluides sur le module de physique quelques définitions importantes, donc il faut faire une petite rappel. Alors, un fluide, c'est quoi un fluide? Un fluide, soit un gaz ou un liquide. Fluide, on peut dire que un fluide c'est un gaz ou liquide. Alors, un fluide peut être fluide réel ou fluide parfait. C'est quoi un fluide parfait ou c'est quoi un fluide réel? Premièrement, fluide parfait, c'est un fluide caractérisé par l'absence des frottements. Par exemple, si on va, par exemple, il y a un écoulement. كاين واحد التدفق ديال واحد الليكيد في هذا لو سونس. باغ اكزومبل خدينا هذا فيسو، هذا اللي هنايا واحد الفيسو ولا واحد السيلندر دايز منه واحد الفلويد. ها الفلويد دايز في هذا لو سونس. فاش غيدوز هذا الفلويد كنلاحظوا بلي ما كيكونش الفروتمون مع هاد لا باروا ديال الفيسو. Et donc, on peut dire que le fluide, c'est un fluide parfait. C'est bien. Il faut noter que le fluide parfait dans la nature, ما كاينش في la nature. Pourquoi? Parce que impossible نلقاو واحد الفلويد اللي غيدوز من واحد الفيسو ولا واحد السيلندر par exemple وما غيديرش واحد الفروتمون مع هاد الباروا. Tu vois? C'est bien. Donc, شفنا بلي الفلويد كيكون واحد ليكولمون وهاد ليكولمون كيكون فيه لابسونس ديال لو فروتمون. باغ اكزومبل ها هو ليكولمون في هاد لو سونس وما كاينش الفروتمون مع لو بار. باغ كونطخ فلويد غيال ملي كيدوز ها هو دايز في هاد لو سونس. اش كتلاحظ بلي كاين لو فروتمون. راه هنا شيماتي درت الشيما هنا درتها بلو فيغ كيفما كتشوف هنا كاين الفروتمون مع هاد لاباروا ديال هاد لو فيس. فهمتي بلان؟ دونك هذا هو الفلويد غيال. هذا هو الفلويد اللي كاين في لا ناتور. باسكو توت لي فلويد ضروري اي ليكيد داز غيدير ليكيد ولا غاز. ملي غيدوز من واحد السيلندر ولا من واحد البلاصه غيدير واحد الفروتمون مع لا باروا ديال الفيس. سي بيان. الفلويد غيال il faut noter que الفلويد غيال يقدر يكون نيوتونيان يقدر يكون نون نيوتونيان. السميه جايه من نيوتن بيان سور. إيزاك نيوتن كلشي كيعرفو هنا من جات السميه. Donc fluide newtonien caractérisé par une viscosité constante. Par exemple l'eau il est داز من هنا كنلاحظوا بلي الفيسكوزيتي ديالو كتبقى كونستانت واخا تشونجي لا فيتاس الفيسكوزيتي كتبقى كونستانت. الفيسكوزيتي هي ديك الريزيستانس واحد المقاومه ديال الفلويد اون فونكسيون دو فيتاس ولا اون فونكسيون ديال لو طون. باغ كونطخ فلويد نيوتونيان كنلقاو الفيسكوزيتي ني با كونستانت. اكزومبل ديال لو سون. لي سون ملي غيدوز من واحد الفيسون بيان سور غيدير واحد الفروتمون مع الباروا باسكو سي ان فلويد غيال. اي دونك ملي غيدوز غيدير واحد الفروتمون وهاد الفروتمون كاركتيريزي بار اون فيسكوزيتي ني با كونستانت. سي بيان. تيب ديال ليكولمون قلنا ايكولمون سوا لامينير سوا تيربولون. كيفما كتشوف لامينير فاش كيدوز ملي كيدوز عندي هاد الفلويد في هاد لو سونس فوالا هنا كاين واحد الديامتر ديال الفيسو. كيفما كتشوف كتلاحظ بلي الفلويد ملي كيدوز في هاد لو سونس كيدوز داكشي غادي يبقى هاد. باغ كونطخ الا درتي كومباريزون ما بين لامينير و التيربولون اش كتشوف؟ كتلقى هنا بحال قلتي داكشي مخربق. دونك هنا لا فيتاس كتشونجا ديال ليكيد ديال ليكولمون. فوالا دونك هاد ليكولمون تيربولون الا كان باغ اكزومبل لو سون يقدر يسبب لك دي بروبليم
في الفيسو ديالك. باغ اكزومبل يقدر يضرب لك الفيسو بليزيوغ شوز. تقدر تشوف كونستريكسيون ولا ديلاتاسيون على حساب سيتوياسيون. سي بيان. لا بريسيون سي كوا لا بريسيون هو اللي مهتمين به في هاد لا سيونس. لا بريسيون نقدر نعبر عليه بدو شوز. برومييرمون la pression c'est la force exercée sur une surface donnée ou là une surface donnée. Voilà, par exemple هنا في هذا الشيما كتشوف بلي واحد لا فورس وهنا عندي واحد لا سيرفاس اون جون. كتشوف لا فورس كتدخل في واحد السيرفاس. دونك définition de la pression est égale à la force sur la surface. La force, bien sûr, c'est en newton. La surface, c'est en mètres carrés. Bien sûr, plus la force augmente, plus la pression augmente. Plus la surface diminue, plus la pression augmente. C'est bien. Par exemple, il y a le bar. C'est une unité. Par exemple, il y a 1 kg sur une surface de 1 cm كاري. اش كتلاحظ هادي كوم واحد المرجع درناه باش نحطو واحد الريفيرونس باش نبقاو نرجعوا ليه ديما بلي كل كيلوغرام باغ سنتيمتر كاري راه هو واحد باغ. الباغ راه كلشي عارف، راه نقدروا سي اون اونيتي ديال لا بريسيون. نقدروا نعبروا عليها بالباسكال ولا بالمليمتر ميركور كيف ما شفنا في لا بروميير سيونس. راه في الديسكريبسيون غادي تشوف الفيديو اللي شرحت فيه على l'expérience ديال توريتشيلي. Donc un bar est égal à 1 kg par centimètre carré est égal à, bien sûr, la pression atmosphérique est égal à 760 mm de mercure est égal à 1000 hectopascal est égal à 1000 millibar. C'est bien. Maintenant le partie très important نخليها la séance prochaine حيت فيها des choses خاصنا نفهموهم مزيان. Et donc je vais arrêter ici. Merci pour votre attention et à tout à l'heure.